Hey, ما تشم مواتنا ما تشم مواتنا وخوتنا المحتاجين تحت الشي في الفقر. ما تشم مواتهم الناس اللي خرجوا الجراء ويدافعوا لو اطلق ما يتاس تقاتلوا بيناتهم. سمعوا باللي جاي فعل خير لمنه ومن الهالي شاوي سعى وقوتهم كانت الحاجة اللي خلاتهم احسوش هم ضعف ليش حس الباط سمعنا اخواتهم. ما تشم مواتنا ما تشم مواتهم ضاعت حياتهم على خنشة ديال الطحين وليات كبار لا حول ولا قوة تخنقهم قهورين تحت طهيس الرجلين. فيكم الحكومة فيكم السياسيين اللي مسمين راسكم مسؤولين علاش المساكن يموتوا والدرويش حقو تمصتو كنت سناكم تكونوا عوين تاق فيكم نهار جيتو بغيتو صوتو توعدو بأحسن وضعية بعد ما خديتو الكرسي خليتو بوحدو يقاسم كدوب لا وزارة لا برلمان لا جمعية صبتو بالتنمية وتقبتو الميزانية وبغيتو تعيشو بوحدكم باقي عارف الميزيرية وانتو مشاعر ميزيلية قري ولدي ونداو على برا جمعتو حب وجبن وخليتو الشعب محن خليتو بدموع وزرعكم وكاع ما قدكم البلاد اللي رشحت قصح بعد شاف المرشاح بلاناتو بقات غير هضرة شعل السعرة وضرب مصلحته وخلى الدبرة خلى اللي واعي بقلب عامر وين فاجر كانت البنت مع المرأة والولد يا إما مجرم يا إما ماكلة للحوت يحلم يهاجر يا مسؤول حتى مع شيطانك نية فانية وجاية دوارة بيق نفسك اللي جابت لباس بلاش رزق الناس بقات حقارة حقارة سبب اللعبات تجيب العار مغربي بلادي حلوة مع الشفارة وليت نشوف الوطن الحار. ما تشم مواتنا ما تشم مواتكم.